شو هاد؟ أنا رح شغل الضوء. إيه لو سمحت. شو؟ اسم مين هاد؟ شي غريب. بترجاك تتركها، لك انت كيف فيك تكون بهي القسوة؟ هاي البنت ما بتستاهل اشفق عليها، هي بتستاهل اكرهها، اتركيني. وين بنتي؟ وين بنتي؟ وين بنتي؟ قولوا لي وينها؟ ماما، قولوا لي وينها؟ بابا حتى لأختي هنيك. وين بنتي؟ ايه ماما هنيك، ليك هنيك. وين بنتي؟ وين بنتي؟ بدي بنتي. بنتي حبيبتي. اسمعي، إذا هاي البنت ما ماتت بالمطر أنت لازم تقتليها بإيديك وتخلصينا منها بقى، ماشي؟ بنتي حبيبتي. ماما، أمي، طلعي عليها. أمي، هي منيحة ما؟ إيه هي منيحة، لساتها عايشة. هي كيف لساتها عايشة؟ لك كيف ما غرقت بالمطر؟ وكيف ما ماتت بالبرد؟ ليش هيك؟ ساريتا، انت ولدتي بنت؟ إذا بتفكر تعمل أي شيء سخيف رح ضل أضربك لحتى تموت، وإذا بتتجرأ تتسبب لها بأي أذى يا فيكرام رح تروح على السجن، عم تفهم؟ اسمعي، انت فيك تحمليها لبنتك قد ما بدك وفيك تنبسطي فيها، بس باليوم اللي رح شوفها قدامي انا رح اقتلها فورا. ما حدا بالعالم رح يكون قادر انه ينقذها. امي، ليكي اختي كتير حلوة، طلعي فيها ما بقى تبكي. انت اعطيتيني سبب لحتى ابتسم، وهلأ صار عندي سبب تاني لابتسم. ايه. ايه بصراحة هي المناقصة كثير. معك حق. أهلا وسهلا. مرحبا، ألف مبروك. ايه كثير منيح، بس أرباحها كثير. أهلا وسهلا فيك. ولا تفضل. ايه مزبوط. حابب الجو هون، العالم عم تحتفل اليوم. لما يفوز بميدالية الحي بكامله رح يطير من الفرحة. أهلا وسهلا. صديقي جراج، أنت المفروض تكون مبسوط. ايه صحيح، لو أنت ما أجاك صبي سليم هلا مين اللي كان رح يربح؟ بس ما في غلط صار هالمرة. ما؟ تفضلوا لو سمحتوا. شكرا كثير. جوجراج؟ ايه عن جد هو كثير مبسوط. خلينا نفوت لجوا. يلا. ابني جوجراج، كنت مبلشة صدق انك ما قادر تعملها وما كنت رح تجيب ولد جسمه قوي، بس انت عن جد اثبتت لي عكس هذا الشيء، وبعملتك هي وبهذا الوقت انت رفعت مكانتي ابني، رفعت لي مكانتي. اهلا وسهلا. انبسطت كثير لما عرفت اجاك صبي. اخر مرة اجاك صبي بس الولد كان مريض معه ربو، وبعدها اجت بنت. بس المرة الثالثة كانت منيحة، صار عندك صبي قوي. بس هو مو صبي بنوب، هو ملاكم شجاع، ملاكم. أنا رح أعمل منه بطل كبير. شو رأيك؟ أنوراج جوجراج سينغ أهلوات، الميدالية الذهبية. ما حدا بيحب الملاكمة أكثر منك أنت. عن جد؟ شوفي، هاد حفيدي. شو يا حلو. أهلين بنتي، خدي روحي يلا هلأ وهزي له بالتخت. يا راشمي، اليوم يوم مهم كتير إلنا، وأنا ما بدي يصير أي شي مو ظابط نهائياً. وتأكدي إنه ابنك الكبير ما يترك الغرفة بنوب، ما بدي إياه يعاني من نوبة ربو، بعدين مزاجي بيخرب بالمرة هيك. وكمان هي البنت انت لازم تبعتيها لجوا. يلا يا بنت، روحي لعند أخوك دغري.